الحقيقة أنا تفاجأت بكم الأسئلة والاستفسارات اللي اجتني بخلال تقديمي المحاضرة الأخيرة بال Job Gate 3. حقيقة هوس وهاجس رواد الأعمال الشباب وأصحاب المشاريع الناشئة أنهم كيف بده ينقوا فريق العمل بطريقة صح ويستمروا معهم ومن دون أي مشاكل. وهي القصة بدها إيمان أنه النجاح وراء فريق العمل. لذلك قررنا أنه نحن نعمل هيك ورشة بسيطة ولطيفة ومجانية للجميع لحتى نقدر نحن نتناقش وندردش بهي التفاصيل الصغيرة. كيف بدي انتقي فريق العمل اللي بدي اشتغل معه، شو هي المعايير وشو هي المهارات اللي حاطلبها منهم واللي هي اساسا حتكون عم تناسب عملي، كيف بدي اعرف انه هذا الشخص ممكن يكمل معي للمستقبل او لا، هل يا ترى يصح اني انا اسميهم شركائي او لازم شاركهم فعلا؟ هاي التفاصيل وغيرها كتير رح نحكي عنها بالورشة ان شاء الله. لذلك بتمنى انه نحن نستثمر هالساعتين المجانيات لإلنا كلياتنا بافكار كتير مفيدة ومختلفة من خلال انه نحن نسجل بهذا الرابط باول تعليق، وبشوفكم ان شاء الله على خير.